Bonjour tout le monde, اليوم راح نديرو recette miroir à l'orange. عندنا 3 étapes. عندنا biscuit à la cuillère, عندنا la mousse à l'orange وعندنا glaçage miroir. نروحو بلاقه باش تفهموني. biscuit à la cuillère شفتو plusieurs fois معايا، نحط لكم لو ليان. هذا باك واش زدتلو نص حبه تاع الزاز تاع تشينا. كي طابلي خليته حتى برد، حكمت لو مول لو سيرسو تاعي اللي حندير فيه الميغوار على لورانج، قطعته على حساب لو سيرسو. لا موس على لورانج واش عندنا؟ دوك نفهمكم بيان واش درت هنايا. حاجه سهله. هنا حكمت كاسرونه، درت بارد في بارد، حكمت 200 غرام تاع السكر، درت 125 غرام تاع الجو تاع تشينا، وحكمت نص حبه قارص درت الجو تاعها، وزدت زوج حبات بيض اونتيه، 2 زو اونتيي و 3 بلون دوف. فوالا درت بارد في بارد، حركته حطيته فوق النار ما تكونش قويه. نقعد نحرك حتى نصيب لو ميلونج تاعي تقلي. كي تقل واش ندير؟ نحيه اور فو. انا كنت وجدت 4 فوي دو جيلاتين، طريتهم في الماء، نعصر بيان هذوك لي فوي دو جيلاتين ونحطهم في لا كريم ا لورانج، ونقعد نخلط حتى نشوف لي فوي تاعي دابو، نخليه دو كوتي يبرد لي. هذه لا كريم ا لورانج. هنايا لا مورينغ ايطاليان شفتوها بليزيور فوا معايا. هنايا لي 3 بلون تاع لي 3 جون اللي درناهم في لا كريم، نديرو لهم 200 غرام تاع لو سكر. نحكمو كاسرونه، نحطو لو سكر تاعنا، نشمخوه شويه لو السكر، قيس ما يتشمخ باك السكر، هذا ما كان. نحطو فوق النار ما تكونش قويه. كي تلحق لنا لو سيرو تاعنا كوي ا 117، اونتر طون لي 3 بلون تاوعي طلعتهم اون ناج. كي وجد لي لو سيرو ا 117 نفرغو اون فيلي ونقعد نضرب فيه حتى نكمل كامل لو سيرو تاعي، ومن بعد نكمل نضرب فيه بالباتور حتى يبرد لي لا مورينغ تاعنا. لا مورينغ ايطاليان كي تبرد فوالا، هذه هي لا مورينغ ايطاليان. وهنايا عندي 200 غرام دو كريم فريش ليكيد، نستعمل توجور ليكيد. 200 غرام دو كريم فريش طلعتها بالبيترا، هذه بور لا موس ا لورانج. فوالا هنا واش نديرو؟ نحكم شويه من لا مورينغ ايطاليان، نديرها في لا كريم ا لورانج. نزيد لها شويه، هذه باش نضربها بك شويه خفيفه لا كريم ا لورانج. فوالا دوكا لا كريم ا لورانج نحطها بليزيور فوا على لا مورينغ ايطاليان، ونخلط من التحت للفوق بلا ما نحبط لا مورينغ تاعي. فوالا نكمل كاع لا كريم ا لورانج. في لا كريم ا لورانج درت لها ان زاز تاع تشينا، نسيت باش نقولها لكم. كي كنت نخلط شفت لو زاز تاع تشينا تفكرتها. فوالا لو ميلونج تاعنا كي نشوفوه بيان تخلط، لا كريم ا لورانج مع لا مورينغ ايطاليان. هنا دوكا نديرو الكونترير، نحطوها بليزيور فوا على لا كريم فريش تاعنا ونخلطو من التحت للفوق بلا ما نحطو لا كريم فريش تاعنا.
فوالا نكمل. لو ميلونج تاعي نكملو كامل. فوالا فوالا هذه هي لا موس ا لورانج. دوكا واش نديرو هنايا؟ دوكا بور لو مونتاج شوفوا واش عندنا. انا حندير لو ميروار ا لورانج في هاد لو سيرسو. لو سيرسو تاعي ماشي عالي، لا هوتور تاعو 5 سنتيمتر. توجور نقول لكم لي موس ما ديروهمش عاليين. و لو ديامتر تاعو القطر تاعو 20 سنتيمتر. انا حكمت تشينا قطعتهم اون ترانش، درتهم دي روندال، ومن بعد قطعتهم على حساب لا هوتور تاع لو سيرسو تاعي. نقصت لهم من تحت و ميم طون تكون قاعده باش لي زورانج تاعنا لي ترانش تاع لي زورانج يوقفوا لنا. وبيان سور قبل ما نحط لي ترونش تاع لي زورانج تاوعي جوزت لو سيرسو تاعي بلا جولي، بالبانسو جوزتلو كامل بلا جولي باش كي نجي نديموليه لو سيرسو تاعي ما يلصقش. بيان سور بيسكوي على كويير اللي قلت لكم عليه كي قطعته على حساب لو مول تاعي، بعد نقصلو نص سنتيمتر باش نقدر نحطو. ديجا البيسكوي هذا على كويير هو حيكالي لي لي ترونش تاع لي زورانج. فوالا راني دايره ان كارطون على حساب لو سيرسو من تحت. توجور ندير ان كارطون تحت لو مول تاعي باش يجيني فاسيمون نرفدو. دوكا نديرو لا موس ا لورانج. شوفوا هاد لو بيسكوي على كويير سي با لا بين نديرو لو سيرو باسكو راح يتشمخ بلا موس ا لورانج. شوفوا نعمروها بلا موس ونخلو توجور نص سنتيمتر بور لو ميروار. فوالا دوكا واش ندير؟ ندخلها كونجيلاتور. توجور نقول لكم لي موس لازم يباتوا. انا حنبيتها ومن بعد كي توجد ان شاء الله نديرو لو غلاساج ميروار ونغلاسيو لا موس تاعنا. اي بور لو غلاساج ميروار شوفوا شفتوه بليزيور فوا معايا بصح نعاودوه لكم. هنا راني دايره في الكاسرونه 250 غرام جو تاع سيترون وزدت لها 100 غرام تاع سكر. نخلطهم دوك نحطو فوق النار ما تكونش قويه. نحطو فوق النار غير يدير لي غليه نحسب له دقيقه. هنايا عندي 10 غرام دو بودر دو جيلاتين وهنايا كولورون جون. انا دوك نحطو فوق النار. فوالا دار غليه حسبت له دقيقه. دوكا لا بودر دو جيلاتين نحطها اللي قلنا 10 غرام. نخلطو حتى نشوف لا بودر دو جيلاتين دابت ليا. فوالا كي نشوف لا بودر دو جيلاتين دابت نديرلو شويه كولورون جون. شويه ماشي حاجه. فوالا دوكا واش ندير؟ لو غلاساج ميروار لازم نصفيه.
دوكا نخليه حتى يولي تياد باسكو دوكا هو سخون. كي يولي تياد نغلاسيو لا موس ا لورانج تاعنا. فوالا دوك نخليه دو كوتي. فوالا لا موس ا لورانج كي بيتها قلت لكم لازم يكون تياد او برد. بسم الله. دونك نحطوه فوق لا موس تاعنا. فوالا دوكا دو مومون انا بيتها لا موس تاعي. دوك نزيد لها 1 اور برك في كونجيلاتور لو طون يشد لو غلاصاج ميغوار ونديرو اون بتيت ديكوراسيون ولا موس ا لورانج تكون واجده. داكوغ.